بروغرام مغرب، دونك البرنامج المغربي. دونك هذا النشاط هو حملة تأسيسية في إطار مشروع التربية الدامجة. هذا المشروع كيهدف تم دروس الأطفال في وضعية إعاقة، وهو مشروع اللي بدا في سبتمبر 2015 واللي غادي يستمر لمدة 4 سنوات، واللي كيهم 3 الجهات في المغرب. دونك جهة الرباط سلا قنيطرة، جهة الدار البيضاء سطات، وجهة طنجة تطوان الحسيمة. وهذا المشروع هو مشروع كي قلت كيهدف لتحسين تمدرس الاطفال في وضعيه اعاقه في المنظومه التعليميه، واللي كيشمل 4 ديال لي زاكس. دونك المحور الاول هو الرونفورسمون كاباسيتي دي بروفيسيونيل دو ليدوكاسيون. دونك على اساس ان يعني لي بروفيسيونيل دو ليدوكاسيون اللي هما الاساتذه والمدراء المدارس ولي انسبكتور تم لهم دورات تكوينيه على الموضوع، على الاعاقه وعلى التربيه الدامجه وعلى كيفاش يتعاملوا مع الطفل المعاق في القسم اللي هو قسم عادي، باش يحسنوا تمدرس الطفل في هذه الاقسام. والمحور الثاني هو محور اللي كيهم لا كونسيرطاسيون، التشاور، واللي كيهم جميع لي زاكتور انستيتيوشنيل دو سوسيتي سيفيل اللي كيشتغلوا في تمدرس الاطفال في وضعيه اعاقه. دونك اترافير لا كرياسيون تاع دي ديناميك ريجيونال اللي هما لي جروب دو كونسيرطاسيون ريجيونال كاين في الرباط دابا ان شاء الله في الجهات الدار البيضاء سطات، وان شاء الله مستقبلا غادي نكريوها حتى في طنجة تطوان. دونك هاد لا ديناميك دو كونسيرطاسيون كنحاولوا نشتغلوا مع لي زاكتور اللي هما نتاع شاك ريجيون باش ناميليوريو ليدوكاسيون دي لونفون هانديكابي، وباش ناليمونتيو لا استراتيجي ناسيونال بور ليدوكاسيون دي زونفون ان سيتواسيون دو هانديكاب. المحور الثالث هو محور اللي كنحاولوا ندعموا المدارس. كيف كتعرفوا الطفل المعاق هو اللي هو في مدرسه عاديه حاجته بان ابي، حاجتنا اننا نخدموا على واحد لوتي اللي كنسميوه ان بروجي ايدوكاتيف انديفيدويل، اللي باش نقدروا نخدموا مع هذاك الطفل حاجتنا تكون عندنا اون ايكيب بلوريديسيبلينير. هذيك ليكيب بلوريديسيبلينير غادي تكون اون ايكيب اللي هي موبيل في المدارس، على اساس اننا نوفروا جميع الحويجات اللي تساعد دمج الطفل في المحيط اللي هو محيط تمدرس العادي. المحور الاخير هو محور لي اون ريلاسيون افيك لا كومونيكاسيون اوتور دو لا تيماتيك، لا سنسيبيليزاسيون، دونك تحسيس الفاعلين على اهميه تمدرس الطفل في وضعيه اعاقه، وعلى الحق الطفل في وضعيه اعاقه في التمدرس. وفي هذا المحور فين كتدخل هذه لاكتيفيتي اليوم اللي هي اون اكتيفيتي كي قلت تحسيسيه. دونك سي اون كامبان دو سنسيبيليزاسيون على تمدرس الطفل في وضعيه اعاقه. بالنسبه لهذا البرنامج واش غيستافد منه غير المراكز ليزاسوسياسيون على المستوى الوطني اللي كيفاش الاعاقه، ام انه غيكون داخل في اطار التربيه والتعليم يعني كمؤسسات عموميه؟ لا، هو المشروع كنشتغلوا مع الاكاديميات وكنشتغلوا مع الوزارات. نقول الوزارات لان كنحاولوا نشتغلوا مع وزاره التعليم ووزاره التنميه الاجتماعيه. دونك ليدي هو اننا كنشتغلوا في مدارس، يعني ماشي اللي كيستافد من لي زاكسيون تاع لو بروجي سي بلوتو لي زيكول، ولكن لي زيكول حاجتنا باش الطفل يعني يدخل القسم، باش الاستاذ يكون مكون، حاجتنا ان لي بارون تاعهم يتسونسيبيزاو، حاجتنا دونك عندنا واحد الدور نتاع لا سوسيتي سيفيل حتى هي. كنشتغلوا كي قلت كنشتغلوا مع المراكز في اساس انهم هما يدعموا المدارس، يعني ماشي
ماشي باش الاطفال يكونوا في المركز، لا ماشي هو هذا الهدف. الهدف هو الطفل يكون في المدرسه العموميه، لان المكان ديالو الحقيقي الطفل المعاق هي المدرسه. باش نهضروا على تمدرس خصو يكون في المدرسه. دونك كيفاش المراكز اللي متواجده، دونك نوطامون الار بي سي، دونك في البروجي في ستاس غادي نخدموا ان شاء الله مع الار بي سي، نوطامون الار بي سي. كيفاش الار بي سي تاكومباني لي زيكول دونك ا ترافير لا ميز ان بلاس نتاع ان ديسبوزيتيف بلوريديسيبلينير كي قلت مثلا البسيكولوج، البسيكوموتريسيان، الاورتوفونيست. كيفاش هاد الناس هادو هاد لي بروفيسيونيل يمشيو للمدارس ويديروا ان اكومبانيمون لهذا الطفل اللي هو في وضعيه اعاقه في المدرسه. شكرا. مدحوات كاتب عام ديال جمعيه دعم برنامج التاهيل المجتمعي. اليوم كنتلاقاو في هذا اللقاء هذا بتنسيق وشراكه مع اونديكاب انترناسيونال، اولا بالتخليد اليوم العالمي للاشخاص ذوي الاعاقه، ثانيا في اطار الحمله التواصليه في سبيل النهوض بحقوق الاشخاص ذوي الاعاقه وخاصه الاطفال فيما يتعلق بالدمج المدرسي. الان احنا في اطار هذا اللقاء هذا يكون هو يوم تحسيسي مع مختلف الجمعيات بجهه الدار البيضاء سطات، وايضا مجموعه ديال الفاعلين اللي كيساهموا سواء من قريب او من بعيد في اعطاء حق الاطفال ذوي الاعاقه. ايضا عندنا هذا اليوم هذا غادي نحطوا فيه اللبنه الاولى لانطلاق هذا المشروع هذا. من حق اي طفل انه يستافد من التعليم، ولكن من تعليم دامج داخل مؤسسه دامجه، داخل مؤسسه اللي كتقبل الاختلاف. هاد النظريه الجديده اللي مازال حنا باقيين معطين فيها على الصعيد الوطني، رغم ان هناك مجموعه من النصوص القانونيه سواء الدستور، سواء الاتفاقيه الدوليه، سواء السياسه العموميه الدامجه، سواء القانون الاطار اللي كيحث على تمتيع جميع الاطفال ذوي الاعاقه بحقهم التمدرس داخل المؤسسات العموميه. لكن هناك حواجز، هناك عراقيل كثيره اللي كنتمناو اننا في اطار هذه الحمله هذه التحسيسيه اللي غادي تكون في اطار الاكاديميه الجهويه دار البيضاء سطات على صعيد جميع المديريات، باش جميع الاطر العامله في مجال ديال التربيه والتكوين انها تحس بحق هؤلاء الاطفال وفسح المجال لهم والتمتيع ديالهم بهذه الحقوق اللي منصوص عليها في الدستور في مجموعه ديال الاتفاقيات، وايضا حتى في السياسه العموميه الدامجه اللي تم البلوراء ديالها. ايضا في اطار الرؤيه الاستراتيجيه ديال المجلس الاعلى للتعليم، خاصه اطار الرافعه 4 اللي حتات على اساس ان الاطفال ذوي الاعاقه المكان الطبيعي ديالهم هو المدرسه العموميه. صحيح هناك اطفال اللي يمكن انهم خصنا لهم المراكز وخصنا لهم اقسام ادماج مدرسي، ولكن اللي كنتمناه هو ان جميع الاطفال يكون عندهم حق داخل المؤسسه العموميه، يكون لهم مقعد بجوار الزملاء ديالهم، وهكذا يمكن غادي نوصلوا المؤسسه التي اللي كتقبل الاختلاف، اللي كتقبل الفوارق، واللي كتجعل ان المؤسسه هي خصها تكيف بجميع الوسائل ديالها سواء تربويه سواء تدابير تيسيريه لتسهيل ولوج هؤلاء الاطفال داخل المنظومه التربويه. شكرا.